كيعيط على السبيطار الحسن الثاني، شي مسكينه مراة حامله من الزنقة ولا المهم الظروف ديالها على قد الحال، تتولد بالتصرفيق وبالعصا. ما عمرها كاينه في شي دولة كاع في العالم هذه. عوض ما تتعامل مع وحده تتولد تتوجع بالولد ديالها وانت تصرفقيها الراق، شي هضره ما خصهاش تقال، تقولها فين كنتي هزه رجليك ولا فين كنتي فاش كنتي دابا جاي تتوجعينا، وتيبداو يعطوها في التصرفيق. مرة تتولد بالعصا في السبيطار الحسن الثاني. ديال الولادة ديال الحسن الثاني خلاو لي المراة كانت بات تموت. الحسن الثاني ما كاين اللي قابلك، ما كاين حتى المدير مع من تهضر، ما كاين والو. السبيطار الحسن الثاني خانز، بالعربية تعرفت خانز، ما كاين لا نظافة فيه، ما كاين لا نظافة لا والو. يمشي بنادم هذاك راه مقبره، هذيك راه ماشي سبيطار، هذيك راه مقبره ديال ال pauvres، هذيك راه ماشي سبيطار. بات يومين خرجتها لل clinique، ما ولدتهاش تما، خرجتها لل clinique. حتى انا سيدي مشات بنت ولدي تولد فيها، ماتت في السبيطار. شي عن هذا وخلات الدري باقي صغيرة، المراة شي 30 سنة. الولادة الاولى اللي مشى تما يا ربي يخرج يا ربي ما يخرج.